واختارك وعملت دور رومانسي، مش ما حبيتش الادوار الرومانسيه؟ انا بطبعي مش رومانسي. انت بطبعك مش رومانسي عوضي ولا انت فاهم الرومانسيه غلط؟ في رومانسيه بتضايقني وفي رومانسيه انا يعني انا احب دايما الرومانسيه تبقى برجوله، برجوله، تبقى ناشفه، رومانسيه ناشفه، تبقى ناشفه. يعني يعني الراجل لازم يبقى راجل في كل حاجه. فالرومانسيه تبقى طب كويسه. كلمني عن الرومانسيه اللي بتضايقك، اللي ما بتحبهاش. لا فيها تلزيق دي. ممكن على فكره مش بعيب فيها. انا فاهمه انا من وجهه نظري تلاقي واحد دلوقتي يقوم كاتب لك ايه ده انت راجل جدا، فاهم قصدي؟ ده انت لا هو دي تركيبتي كده. طب يا جماعه طب اعمل ايه طيب؟ طب الرومانسيه اللي ما بتحبهاش ملزقه ازاي؟ اللي هي فيها ضعف من الراجل؟ لا على فكره هم مين قال ان حب الراجل للست ضعف؟ انا ما قلتش كده عمري. لا انا بتكلم على نوع الرومانسيه اللي انت نوع ما الرومانسيه بتحبهاش، الملزقه اللي ده سميتها ملزقه. لا دي قصه تانية. مش فكره ان انت تبقى ضعيف، ما انت ممكن تبقى ضعيف قدام اللي بتحبها من حبك ليها. انا ما قلتش ده. بس الرومانسيه اللي هي مش عارف اوصفها يعني. ايه الملزقه؟ الملزقه، فالرومانسيه تبقى برجوله طيب.